حين يصف العراقيون واقع محافظة ديالى ومدنها قد لا تخرج الكلمات عن نطاق ثنائية الذعر والطائفية. ليس أدل على ذلك مما حدث ويحدث الآن لمدينة المقددية إحدى مدن ديالى. هذه الصور ربما الوحيدة التي أفلتت من الحصار المحكم الذي تضربه الميليشيات حول مدينة المقددية. تؤكد الصور الأنباء التي أشيعت عن استباحة الميليشيات الشيعية كل ما هو سني داخل المدينة. 9 مساجد تتبع لديوان الوقف السني إما أحرقت أو دمرت بالكامل، ناهيك عن عمليات تصفية على الهوية وحرق لمحال تجارية وممتلكات عائلات سنية. تقول مصادر محلية إن سكان المقددية باتوا مخيرين بين الموت والخروج من مدينتهم. ويؤكد محافظ ديالى السابق أن الميليشيات أعدمت أكثر من 90 شابا من أهالي المقددية خلال الساعات الماضية فقط. ومما كان لافتا التعتيم الذي تمارسه السلطات الأمنية والسياسية في العراق على ما يجري داخل المقددية، بينما اكتفى رئيس الحكومة حيدر العبادي بإدانة خجولة لاعتداءات الميليشيات في المحافظة دون أي حديث عن إجراء فعلي لوقف ما يرتكب في المقددية أو تفسير لسبب الغياب الأمني. ومنذ عام 2003 تتهم أطراف سنية في العراق ما تقول إنها ميليشيات شيعية تحظى بغطاء سياسي بممارسة حملات تطهير طائفي ومحاولة تغيير ديموغرافي في محافظة ديالى ذات الغالبية السنية في سنوات عرفت بالفترة الحالكة لتأجيج العنف الطائفي.